Bonjour, صباح الخير البنات، شراكم؟ J'espère que vous allez bien. Moi ça va الحمد لله. توحشتكم. شوفوا خدمت شغلي normal. اليوم حندير لكم vlog vraiment بصوتي، ما نديرلو لا مونتاج لا والو، اللي يجي قدامي نصورها لكم بلا montage. Voilà, parce que عييت من المونتاج يا البنات، هذيك هي العفسة اللي تخليني نعجز. Alors décidé ما نزيدش ندير مونتاج. نسيوها اليوم وقولوا لي رايكم. تشوفوا في هاد البياسه صغيرة ومحينها كبر، عبالكم تبحرت لي مع البنات يحبوا يلعبوا، ما انتبهتش كيف نحوها، تبحرت لي وما لقيتهاش، alors que ما يمشيش بلا بيها، ما كاش على بالي بلي ما يمشيش بلا بيها. مزية لقيتها، قلبت الدنيا عليها. ورايحه نبدا sport البنات، جاز العيد وكليت الحلو بزاف وطيبنا والشوا ولا هذوك العفايس كامل. رايحة ندير ريجيم، قلت لكم رايحة نبدا détox خفيف، رايحة نبدا sport تاعي وريجيم تاعي هكذا باش الماكلة وزيوتي والعفايس اللي ماشي healthy اللي كليتهم في العيد ومور العيد وهذوك les gâteaux كامل يروحوا من le corps تاعي، حاجة ما تقعد نستوكيا، parce que اذا خليتو تراكمات هكا تاع الحلو وزيوتي يبداو يتراكموا البنات في كرشكم، بالك تخرج لكم دواره، بالك يخرج لكم الحب في la peau تاعكم، كل وحده وكيفاش دير réaction. Alors انا ندير détox و régime خفيف، ماشي باش نشيان، انا déjà مشيانه، juste باش ندير détox. Voilà, و tapis de sport راهو مشى super. Sinon نخبي البارفان تاعي جديد تاع قيماسي البنات، بزاف هايل، هضرت لكم عليه la dernière fois، روعه روعه. اللي عندها باش تشريه غير تشريه وعينيها مغمضين. يدير en promotion، يدير 350 الف في بلاصة 550 الف. هي البنات ريحته تهبل تهبل، جاية rose poudrée، جاية ريحه التالك، ريحه les bébés، ريحه الورد، نتوما وتحيروا. شوفوا نفس الريحة تاع كينزو باي فلاور، والله غير ما كاش différence، tellement ما كاش différence انتي وتحيري. يعني اللي ما عندهاش تشري تاع كينزو باي فلاور اللي دوكا راهي دير 2 ملايين، تشري هادي غيماس، الريحة la même. ودوكا نروحو للفطور. شوفوا لك هاد la marque تاع رشته بزاف هايلة، رشتة الغزالة هايلة روعه، ما تحتاج ما والو وبنينه. دوك نديرهم رشته ونولي لكم. كيما قلت لكم رايحة نبدا détox و régime خفيف البنات. درت خضرة ليا، درت مشطوط، درت زرديه، ورايحه ندير البطاطا تاني نغليها ومن بعد نصوتيهم كامل في شوية زيت زيتون وشوية توم. ها وليت المشطوط تاعي بعد ما فورتو حطيتو نديرو sauter هنا، ودرت quantité اخرى البنات لدارنا باش يذوقوا معايا القليان وشنو تاعهم. درتو بزيت normal ماشي زيت زيتون، وزدت قليت لهم فلفله وبطاطا مقلية هكا باش ياكلوا القليان. عبالكم ما كاش حاجة بنينه في الصيف قد القليان، انا نموت عليه. وشنو هاد اليامات راني من حياته باش نديرو détox تاعنا ونحو السموم اللي في الجسم. شوفوا فطرنا كملنا الحمد لله. دوكا حندير لهم حاجة للقهوة. بابا حب croquis، alors رايحة ندير كروكي تاعي ساهل ماهل. تبعوا la recette معايا البنات. فيه 3 حبات بيض، قلت لكم فيه 3 حبات بيض، والحبه الرابعة نخلو صفر باش نحمرو به من الفوق، نديروه من الفوق، والبياض نديروه هنا. فيه plutôt كاس سكر، مغرفه صغيرة la vanille، ندير عيني هي ميزانية، ساهل ماهل vraiment ساهل. شنو نخلط هاوليك بعد ما دابنا هذاك السكر مليح نرمو كاس زيت. ما تحقوش batteur البنات، غير بيدكم ب le fouet تخلطوه. هاوليك كاس زيت، خلطو خلطو خلطو. بعد ما خلطنا هذاك الزيت شوفوا البنات كيفاش يولي الخليط يتقال شوية. تبداو تلموا بالفرينه وديروا كيس خميره كيميائية فوق الفرينة. نصوركم بيد وحده vraiment هاد ال vlog spontané. وطموا بلاقل من بعد ديروا بيدكم parce que يولي ثقيل. حطيت لكم la recette تاعي في القناة القديمة، mais نعاود نحطها لكم في القناة هذه parce que هاد الكروكي بزاف ساهل والوصفه ناجحة 100%. او يدور معايا ليان نستناو نجيب ال ring light. Voilà سيداتي وسادتي، هكا تشوفونا خير. المهم شوية فرينه، بعد كي تشوفوا ثقال بزاف على la fouet بداو ديروا بيدكم. هاي ليك العجينة كيفاش تجي ثقيلة شي بزاف، مش حتى تيبسوها mais تجي هكا. ومن بعد تقسموها en deux، ديروا des boudins هكذا سيداتي. ساهل ساهل، كاش حاجة تجيني سهلة قد الكروكي. هكذا السنيوات تاعكم ديروا فيها papier cuisson باش ما يلصقلكمش، ديروا هكذا. وتسقموهم بيدكم برك البنات، استناو سقموهم وتجيكم. ها مليك les boudins تاعي كيف درتهم، رقوهم البنات parce que رايحين يتنفخوا لكم في ال four، مع درتو خميره كيميائية رايحين يطلعوا لكم. رقوهم وديرهم كيما درتهم انا. ودوك هاد الصفار البيض نديرو شوية قهوة كحلة باش يسكنوا. ها وليك صفار البيض تاعنا، ندهنو كروكي تاعنا. خلاص اللحظات النهائية. ندهنوه مليح البنات باش يتحمر لكم مليح. كاين بزاف اللي يحبوا يحمروه هكا من الفوق بعد يقطعوه ويزيدوا يحمروه في les côtés. انا لا، نحب نحمروه غير من الفوق. القهوة نديروها باش يسكن هذاك الصفار البيض وباش تحمرنا تحميره شابه، تسمى لازم نديرو قهوة كحلة. اذا ما عندكمش قهوة كحلة طيبة ديروا نيسكافيه. من بعد تجيبوا فرشيطه هكذا وديروا تيسان تاعهم من الفوق، تعبزو à peine باش تتماركانا هذاك تماركاونا الخطوط ولا ما كان. نجيكم واحد الكروكي واحد الكروكي. هو هنا هو تم درتو. شوفوا بلي ما شديش الوقت، يعني درته لكم بلا مونتاج. الوقت اللي راكم تشوفوا فيه هذاك هو الوقت اللي طيبتو فيه، تسمى ما قطعتش الفيديو ولا à part كي جبت لكم ال ring light. Voilà هما مش باينين، لازم يبانوا، لازم يكونوا شابين. لازم ندهنو دهنه الاخرى وندخلوها. دابا بالكم نسيت ما شعلتش ال four. انا نصوركم ولا غير ال four ما شعلتوش، normalement شعلوه ما يسخن شوية وطيبوه على 180 درجه. كي تشوفوه بدا يحمر من الفوق من التحت plutôt، شعلوا له من الفوق باش يحمر لكم وخرجوا كل وحده وكوشتها. ما نقدرش نقول لكم الوقت اللي يطيب فيه، انا تاعي طيب تمتم ثم تمتم نحيه. هاو بدا يطلع، شوفوا كيف يطلع البنات، كي يطلع مليح نشوفوا احمر لتحت، شعلوا من الفوق. هاو ليك الكروكي، شوفوا شحال يكبر البنات، يطلع ويعرض mais يجي يهبل يهبل في la forme. دوك كي يبرد نقطعو وتشوفوا ما شاء الله ما شاء الله خموس. وهاوليك الكروكي تاعنا واجد، تشوفوا بسم الله ما شاء الله الحبة كيفاش جاية، تهبل تهبل تشهي. مازالو سخون، نخليه يبرد شوية ومن بعد نديروه في une boîte. ها هو هاي. قلت لكم البنات انتم ديروا عفسه القهوة، ما كاش اسهل من الكروكي. سما اذا حابة ديري حاجة للقهوة دوك نوضي ديالهم كروكي. كم شفتوا ساهل، ما فيهش les ingrédients بزاف، ما فيهش الماعن، توصلوا غير ليان وكاس. على بالي تفنينوا على الماعن، على بالي. هكذا ديروا في boîte بعد ما يبرد لكم وخبوه تقهووا به. الله الله، بكري كانوا يديروا لنا الكاطو تحت الفراش. يدي الكاطو تخبيه تحت الفراش، تجبدو غير وقت القهوة. ودوكا وقت الراحة كما تقول ماما، تنوضوا تخدموا شغل تعاودوا ترقدوا. عاود تكسلت ودوكا راني نتفرج في هذا المسلسل اللي ما باش اسمه، نقول لكم اسمه قلعه البعيدة. Normalement هايل ومشي هايل، ما باش فيه بزاف، مدينة البعيدة فيه بزاف des problèmes، فيه بزاف مشاكل. نحبش المشاكل انا، ما نحبش. شوفوا درت détox فيه ما سخون، حبه قارص، شوية سكنجبير، وهذاك كمون حب. البنات قالك بزاف هايل للصحه، بزاف هايل comme détox. رايحة نسيه. اذا راكم intéressés بهاد العفايس، هاد les recettes، قولوا لي نبارطاجيهم معكم كي نسيهم. ولحقنا نهاية الفيديو البنات، ان شاء الله يكون عجبكم هذا النوع من les vlogs اللي vraiment spontané، ما درت له لا مونتاج لا والو. جوزتو معايا la journée. هذه هي la journée تاعي في الصيف، ما عندي وين نروح، نقعد في الدار parce que سخانه برا، à part اذا رحت vacances نولي نصور لكم عفايس خير وخير، mais دوكا راني في الدار البنات. هذه هي la routine تاعي من الاخر. اذا راكم intéressés بالمحتوى تاع ريجيم ولا détox ولا حابين des recettes، قولوا لي في commentaire، نولي نبارطاجي معكم اكثر واكثر واش راني ندير le corps تاعي. واذا ما كنتش ماجوتيني في الانستغرام، روحوا دوك اجوتيوني parce que راني نحط فيه يومياتي البنات. هنا نطول ما نبان في اليوتيوب، mais في الانستغرام راني à jour. تهلاو في روحكم وسلام.